سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. خوتي خواتاتي، ايوا فيديو جديد ونهار جديد مع ناديه. نتمنى نلقاكم هذا الفيديو في كامل الصحة وراحة البال يا ربي. المهم انا غنقدم معكم مشتريات ديالي غير باش ندوز معكم هذا النهار وصافي. هانتوما خوتي، ممكن غنمشي للمرجان وصدقت ما مشيتش، وهذا كنت مشيت تقديت خضيره وداكشي. المهم مشى مول الدار بحال مرة اخرى ان شاء الله. انا نقدم معكم هاد المشتريات ديالي اللي جابت مول الدار. المهم هو هذا القضية ديالتنا، هذا كيعجبني انا، كيعجبني، كيعرف انه كيعجبني هاد les madeleines. جاب ليا دائما ملي كيمشي كيجيب ليا منهم madeleine. جاب مع هاد الكوكا، جاب لي مع هاد الكوكا ديالو، هاد الكوكا ديالو انا ما تنشربهاش. هادو كي بحال دوك اللي يقولهم les pâtes de crabe، هادو من les crabes. جاب خوتي هذا دانون ديال موز ديال ال banane. وجاب خوتي هاد، جاب خوتي هنايا هادو دوك اسمع لي من جديد واحد تاع الدجاج. خوتي وكي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى لكم تكونوا بخير وعلى خير. جاب هادو هاد الدانون ديال الكريم بتحليه الشوكولا دانيت، هما جاب منهم جوج. وجاب هاد الدانون ديال الموز هذا. جاب تاني خوتي هاد bouteille والماس هادو. جاب هادو واخا كاينين، جاب منهم هادو باش كندير ليه دوك ال pâtes sauce béchamel، كان هذوك la viande de dinde fumée. ها هو خوتي. كاين تاني انا بحالكم، انا حطيت القضية ما شفتهاش. هادو هاد دانيت هذا بال caramel، flan caramel، دانيت flan caramel هذا خوتي. هادو سميتهم هادو دوك ال surimi، هادو هما les pâtes de crabe surimi. هادو فيهم واحد المذاق غزال. هادي خوتي تجيني extra crème. هادي المهم خوتي، وها جاب خوتي نتوما مالي الخير. هاد la soupe، هي la soupe فيها ثلاثة الانواع، كاينه soupe veloutée ديال الخضر veloutée، يعني اما فيها la crème fraîche او لا فيها le lait. هادي ديال veloutée، هادي la soupe حريره. وهاد الحريره تاني ديال les légumes variés، ها هو ديال les légumes. هادو ثلاثة ديال les soupes حريره. وهذه حتى هي حريره، حتى هي légumes verts، ها هي. هادو ثلاثة les boîtes ديال la soupe ديال الحريره. هادو خوتي هادو la soupe حريره، كل حريره و باش النكهة ديالها. هنا خوتي هذا confiture de quoi هذا ديال نبادر ولا ماشي confiture abricot je pense bien. المهم هذا confiture باش تنضادري. هذا ديال ال fraise، هذا fraise شقريعه تاع ال confiture. جاب خوتي هادي ديال هذا اللي اوراق العنب، جاب منهم جوج، هما اوراق العنب هادو. المهم انا بحالي بحالكم ما شفتش هادو شنو هما. هادو c'est amer je pense. المهم هاد البواطه خوتي جاب هادي ديال الكنور، ضامات البنة الدجاج ديال الكنور، وهادي بالتوابل ضامة مكعب المرق بنة الدجاج توابل، وهادي اعشاب طبيعية. راكم عرفتوا هادو ديال صافي. هادو هاد سميتو original، هذا فانيد فيه رائحة النعناع، رائحة النعناع هذا خوتي. ايوا انا علاش وصيتو خاصني مولينيكس، خسرت ليا ديالي. ها هي جابها، يلاه جابها، خسرت ليا مولينيكس ديالي، داك الموتور ديالها مبقاش كيدور. صيفطو على حساب رمضان وداكشي، قلت ليه جيب ليا مولينيكس. ها هي باقا، المهم باقا ب l'emballage ديالها، ان شاء الله تشوفوها معايا. هادي مولينيكس، بسم الله. انا راني بحالكم هكا اول مرة. المهم ها هي مولينيكس hachoir، هادي hachoir، hachoir، ولكن نوعية مولينيكس. مولينيكس راه كتكون نوعية زوينة، انا عندي في الماركت زوينة نوعية مولينيكس. المهم هادشي اللي كاين خوتي، صيفطو على hachoir باش تهشي ليا الخضرة وداكشي. ها هي كاينه هنايا البصله، كاين الربيع، كاين voilà. هادي hachoir صيفطو عليها جابها ليا، شكرا ليه. وهنا خوتي هذا شنو؟ البنان، البنان خوتي. هذا الخيار، المهم خوتي هادي هذا ديال الخبز، هذا الخبز داك الخبز grillé. biscotte، ça c'est une biscotte، biscotte زوين هذا مع الفطور، عرفتي grillé زوين. المهم خوتي جاب معاه هادو pour la vaisselle، je pense هذا ديال la vaisselle، واش هذا ديال la machine واقيلا، منظف للاواني، ولكن ماشي واقيلا ديال la machine. انا قلت ليه جيب ليا ديال la machine ديال الماكينة، ما عرفتش غنسولو حيت انا المكتبة بالرقيق ما عرفتهاش، مكتوبة la vaisselle واش à main ou bien la machine. منظف للاواني، انا غنسولو واقيلا ديال اليد، هذا ديال اليد، اش كلشي كيكتبوا فيهم la vaisselle، حتى هادو مكتوبة فيهم la vaisselle، ها هما، ها هي مكتوبة فيه حتى هي la vaisselle، يعني غير ديال اليد. المهم هادو ديال باش نغسلوا المواعن، انا وصيتو على قريعه ديال lave-vaisselle ديال الماكينة، ما جابهاش نساها. المهم ثاني هذه قرعه جافيل معاها هذه حتى هي تكتب كلشي lave-vaisselle à main، يعني بيت اليد. وهذا خوتي نتمنى يلقاكم. هذا قلت لكم ديال ال crêpes، هادو زوينين هادو. المهم اخوتي نتمنى يلقاكم هذا الفيديو فيه كامل الصحة وراحة البال يا ربي، ونتمنى لو وصلت لهنا يدير like ولا يديروا في وسط الفيديو. المهم نتوما راكم عارفين، ونتمنىكم ما ديروش نقرات الفيديوهات. هذا extra crème، extra crème كيدار في الخبز هذا مع الفطور وداك الشيء. Île de France، كاينه شي ماركات كيجيو من برا، بحال دابا هذا Île de France كيجي من برا. عندك ثاني هذا original ثاني حتى هو راه كيجي من فرنسا، يكون مكتوب عليه ها هي marque de France، هاي يجي من فرنسا. بزاف الحوايج كيكونوا في مرجان جايبينهم من الدول. وهذا خوتي درت معكم هذا الفيديو ديال التقضيه، وباش ندير معكم فيديو تشوفوني نشوفكم ونكملوا المسيرة ديالنا. وهذا خوتي غادي ان شاء الله غادي ندير هذه التقضيه، هذه غادي نديرها في الثلاجة، غنديرها في الثلاجة اللي في داك البلاصة ديال ال réservoir ديال ديك غادي نحطها في بلاصتها. وهذا خوتي، نتمنى يلقاكم هذا الفيديو في كامل الصحة وراحة البال، والى اللقاء والى فيديو قادم بحول الله.